هذه النشرة حقيقية بالكامل، وكل ما يرد فيها حقيقي وواقعي جدا، ونحن جزء من هذه المؤامرة. هذه النشرة إنتاج مشترك بين النظام، يعني نحن، وداعش، يعني كمان نحن. مشاهدة ممتعة. مجددا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في حلقة جديدة وموسم جديد من استديوهاتنا في فرع المخابرات الجوية. إليكم العناوين. رحلات سياحية، إلقاء القبض على بيكاتشو، دخول حسن زميرة في موسوعة جينيس، دخول مساعدات إنسانية، مسألة القلق العامة. قامت وزارة الوحدة الوطنية بتنظيم رحلات سياحية في حي الوعر في مدينة حمص، وستقوم الباصات الخضراء بنقل المحاصرين وعائلاتهم إلى مدينة إدلب للاستجمام هناك. وستقوم الوزارة باستقدام مواطنين إيرانيين وعراقيين إلى الحي، وستقدم لهم الخدمات والبيوت الجديدة المجانية، حيث تم اكتشاف مستحثات تعود لملايين السنين لديناصور شيعي كان يقيم في الحي. وبالعودة لكتاب العلوم، كلنا نذكر أن الديناصور شيعي صور قد قاتل السني صور للحفاظ على بقائه في ذلك المكان والسيطرة عليه. قامت إحدى وحداتنا الباسلة في دولة الخلافة بإلقاء القبض على المطلوب دوليا بيكاتشو وبحوزته عصا كهربائية، وتمت مصادرة السلاح وتحويله إلى المحكمة الشرعية. وبخصوص هذا الموضوع ولتفاصيل أكثر، معنا هنا ضيفنا في الاستديو السيد أبو المعارف الخبير في الشؤون الخيوسياسية. سيدي أبو المعارف، سيدي أبو المعارف، أخوي ركز معي، أخوي ركز معي. تفضل. نشوف المشاهدين، أخوي ركزوا معي. هذا بيكاتشو مسكناه وقتلناه لحد ما يعني قلت بكامل حريته واعترف انه ماسوني. مثل ما بتعرف اخوي، ماسوني كلمه كثير خطيره طبعا، ومعناها باليابانيه الدرخوز الاسود. واذا اجينا تنقلب الكلمه يعني بيكاتشو، اجينا تنقلب، ايش بتصير؟ انتم مستقيم تعرفوا الشغله ايش بتصير؟ وش كتيب او فيك تقول وش تكيب، يعني نفس الشيء اخيو. المهم اذا بدنا نحذف اجابتين او نحذف اول ثلاث حروف، يعني ايش بتصير؟ بتصير تكيب، كلمه خطيره كثير. حتى انه لما مسكناه اعترف انه كان باحثا في كل مكان عن بوكيمون يدمر الاسلام. يا سلام يا سلام، سمعنا على حكي. حتى انه اعترف انه هو رفقاته قال شو عم شكله كتيبه. هو ايش كان اسمه الاخضر الصغير؟ بلبسور بكري وتشارمندر ابابيلي. اتشو قال عم تسوي كتيبه بدهم يستهدفوا الاسلام ممانعه، بس بفضل الله كشفناهم وقفشنا المخطط. نعم سيد المعارف. نعم الان ما هي الخطوه التاليه؟ اخوي ركز معي اخوي، انا بقول لك الخطوات التاليه اخوي، انت ما تحكي. احلنا بيكاتشو هلا لحتى يعمل دوره شرعيه، والحمد لله وبفضل رب العالمين يعني حفظ كل اصدارات الخلافه، يعني في كثير اصدارات هلا ختمها واموره تمام واطلق لحيته. ما شاء الله تبارك الله. نعم سيد المعارف، شكرا لك على هذه التفاصيل. شكرا اخوي، بس بدي اقول لك، بدي اوجه تحيه لمرتي اختك ام المعارف، وبدي اقول لك شكرا كثير على الكبه السفرجليه اللي طبخناها. نعم سيد المعارف. نعم شكرا اخواتي، شكرا. دخلت شركة حسن زميرة وأولاده موسوعة جينيس للأرقام القياسية، حيث قاموا ببيع الكيلو الواحد الملح ب$100 أمريكي لأهالي بلدة مضايا المحاصرين. وهذه صفقة جزء من العلاقات الاقتصادية والخدمية التي تقدمها الشركة للبلدة. وقد نوهت إدارة جينيس أن صور الجائعين والمسحوقين تستطيع المشاركة بالمسابقة، وقد تستطيع شركة حسن زميرة وأولاده الفوز بها مجددا. سمحت قواتنا الباسلة بدخول 10 شاحنات إغاثية لبلدة مضايا بعد التأكد من خلوها من أي مواد قد تستخدم في صناعة الأسلحة. وقد تمت مصادرة الخضروات بجميع أنواعها، لأن الإرهابيين يدفنونها تحت الأرض وينتظرون 1,000,000 سنة
فتتحول إلى نفط فيستخدمونها في أغراض عسكرية، بالإضافة إلى حليب الأطفال الذي يستعمله الإرهابيون كشراب يومي لزيادة طاقتهم. وأيضا تمت مصادرة الطحين لأنها عنصر رئيسي في تشغيل المفاعلات النووية، وبالإضافة إلى البرغل الذي يعد عاملا أساسيا في تصنيع الأقمار الصناعية. وهكذا دخلت الشاحنات فارغة وسط فرحة عارمة من الأهالي وترحيب من المجتمع الدولي. تعرض الأمين العام للأمم المتحدة لوعكة صحية منعته من القلق لمدة أسبوع كامل وسط قلق عائلته وأصدقائه، وقد تدهورت حالته نتيجة قلقه الزائد في الآونة الأخيرة، حيث تجاوز عدد قلقاته 100 قلقة في الشهر الماضي. وقد نوه طبيب العائلة بأن قلقه الزائد قد يسبب له أمراضا كثيرة تدعو للقلق. بهذا أعزائنا المشاهدين نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه النشرة، على أمل أن نلقاكم في النشرات القادمة، والسلام عليكم. أخوي هذا أنت تحفظ جون؟ تعال حجي معلم حبيبي تعال هون تعال هون ضرب بقى، خليه معك يا أخي.